السلام عليكم اخواتي وحبايبي، اخباركم ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. تقريبا كده يا جماعه في بوادر برد، فمعلش بقى ايه، الحروف هتبقى طالعه بايظه، استحملوا. هحاول اكون يعني ايه موضحه الكلام على قد ما اقدر. والناس اللي هتركز في الوصفه، الخطوات على الشاشه هي مكتوبه، ومكتوبه بخط عريض عشان يبقى واضح للكل. انا مش جايه اقول لك على وصفه، انا الفيديو ده نزلته لك قبل كده، انا جايه اقول لك كلمتين. وما استنيتش لما اخف من دور البرد ده عشان اقول لك. ليه بقى؟ عشان في تعليق جالي اكتر من مره، اتكرر يعني. اخت من اخواتي مثلا، سي واحده او اتنين او تلاته عايزين يعملوا صابون، عندهم كميه زيت وعايزين يعملوها صابون، وبيقولوا لي رشحي لنا طريقه تكون افضل حاجه يعني انت عملتيها. انا لو قلت لك ان انا عندي طريقه واحده معتمداها وبعمل بيها الصابون على طول، ابقى بكدب عليكي. ومش عاوزاكي تبقي كده، يعني مش عاوزاكي تاخدي طريقه وتبقى هي دي الطريقه الوحيده اللي انت بتعملي بيها صابون. ليه بقى؟ لانك انت في كل مره بتحاولي تحطي اضافه تفرق. وده اللي انا دايما بشجع عليه، علشان نوصل لاضافات تخلي الصابون في مكان احسن يعني، وافضل بكتير وفيه مميزات اكتر. علشان كده بقول لك يعني طلعي الفنانه اللي جواكي كده، وطلعي افكارك، وحبك للصابون هيبان بقى في الافكار دي. انت بتحبي الصابونه تبقى كذا، هتحاولي تفكري على مكون تضيفيه للصابون يخلي الصابون زي ما انت بتتخيليه مثلا. عشان كده بلاش توقفي نفسك عند طريقه معينه، وبالذات لو عندك كميه زيت كتير، يعني حرام تعمليها بطريقه واحده، لان اكيد كل طريقه فيها اضافه مختلفه بتدي نتيجه مختلفه. عشان كده ما بيبقى عندي كميه زيت انا بعمل منها تشكيله، مش بعمل بها يعني مش بعملها كلها بطريقه واحده، خساره. مش مساله خساره، هو كل الصابون حلو على فكره، بس يعني احنا عايزين بقى نخليه احسن، فهنخليه احسن ازاي واحنا واخدين طريقه واحده بس ومعتمدينها ومثبتينها عندنا؟ وخلاص هو هيقف عند المرحله دي. انت الابداع اللي عندك خلاص انت حجمتيه. يعني مثلا انت ممكن تسأليني على افضل طريقة، وانا بمنتهى البساطة ارد عليكي واقول لك الصابون السحري، بما انه صابون يعتبر مثالي من كل النواحي، من ناحية الرغوة العالية والريحة الحلوة والنعومة واللون الفاتح الابيض الفاتح والنظافة، يعني في كل حاجة. هل معنى كده ان انا ممكن اكتفي بالوصفة دي واقف عند المرحلة دي وما شغلش دماغي اكتر ويبقى طموحي محدود للدرجة دي؟ طب ليه؟ يعني مثلا الصابون السحري بيخلصنا من ريحة الزيت بنسبة 90%. ال10% دول هيجوا لوحدهم، ولا احنا اللي هنجتهد لحد ما نوصل لنتيجة تعتبر 100%؟ الطموح هو اللي هيوصلنا لكده. فبلاش يعني نحجم إبداعنا في وصفة صابون واحدة بس. زي ما بقولك كده، اختصار الكلام، انت كل مرة بتحطي إضافة معينة أكيد هتوصلك لنتيجة مختلفة عن الصابون العادي. عشان كده دايما انا فاتحه الباب وبقول لكل اخواتي ابعتوا لي افكاركم، وبنفذ حتى الافكار الغريبه منها، واللي كتير قوي منكم مش بيكون متقبلها على فكره، وبيعترض عليها في التعليقات، وده واضح للناس اللي بتراجع التعليقات. لكن ليه ممكن طريقه من الطرق دي او اضافه من الاضافات دي توصلنا للنتيجه اللي احنا كلنا بنحلم بيها؟ صابونه رغوتها عاليه وريحتها حلوه ولونها فاتح وابيض وصلابتها ممتازه وما فيهاش اي اثر لريحه الزيت. ده الهدف بتاعنا اللي احنا كلنا بنجتهد وبنشتغل عليه. فايه اللي هيوصلنا لنتيجة زي دي الا اختلاف الطرق واختلاف الاضافات وطبعا اختلاف النتائج. فكل ما هتسأليني عن طريقة صابون مثالية عشان تعملي الزيت اللي عندك، هقولك كل الصابون حلو. انا واحدة من الناس بفضل مثلا الطريقة الاصلية القديمة اللي هي بزيت وصودا ومية، بس بنزود عليها عطر مركز يخلي الصابونة ريحتها حلوة. الصابونة دي بتكون ممتازة، بترغي وبتنظف وكل حاجة، بس بتستعمليها لكل الأغراض: غسيل مواعين أو ملابس، بتنظفي بيها الأرضيات والحمامات، بتحوليها المسحوق، بتحوليها الجل، تستعمليها في الاستحمام، تكون آمنة على الجسم والبشرة والشعر. صابونة بتنفع لجميع الأغراض، لأنها متصنعة بدون إضافات تكون مضرة لشعرك أو لبشرتك أو لإيديكي. ما فيهاش اي اضافات، مثلا مسحوق غسيل سواء بودر او جل، ما فيهاش كلور، ما فيهاش فلاش من الحاجات اللي اشتغلنا بيها، ما فيهاش تينر. كل الاضافات اللي احنا اشتغلنا بيها دي عشان نخلي الصابون من غير ريحه زيت
ما بيكونش موجود في الصابونة دي، بس فيها عطر مركز. العطر ده لما بتحطيه بنسبة معينة بيخلصك من نسبة كبيرة قوي من ريحة الزيت. ولما بتسيب الصابونة تاخد فترة حضانة، آه المدة بتاعتها وزيادة، يعني تغيب عندك أكتر من مدة الحضانة بتاعتها، مثلا 40 يوم أو شهر ونص، خليها ستي، شهر 3 4 5 6، كل ما قعدت عندك كل ما اتخلصت من كل حاجة وحشة فيها، وتفضل لك فيها النظافة والرغوة والريحة الحلوة والأمان، نسبة أمان عالية جدا. لأن الصابونة بتتخلص من المادة تعتبر هي المادة الكيميائية الوحيدة اللي فيها، اللي هي الصودا الكاوية. واخدة بالك انتي كمان بتتخلص من جزء كبير قوي من ريحة الزيت. كمان التصبن بيكتمل فيها للآخر، وبتكون الرغوة فيها بيضة وكثيفة وقوية، والنظافة بتاعتها أعلى، واللون بتاعها بيفتح أكتر، والصلابة بتاعتها بتكون ممتازة. فأنا عن نفسي بفضل الطريقة دي. في غيري ممكن يفضل طريقة تانية من اللي احنا اشتغلنا بيها، أو تكون من إبداعه هو. علشان كده أنا دايما بقولك ابعتيلي أفكارك وأنا هطبقها معاكي، عملي صوت وصورة، حتى لو كانت أفكار غريبة. إعادة تدوير الزيت المستعمل وتحويله لصابون بيراغي وبينظف كل حاجة عندك في البيت، ده شيء موفر جدا ويعتبر إنجاز بالنسبة لست البيت. حاجة كده هترحب ميزانيتك، وهتنظف لك كل حاجة أضعاف ما بتنظفها لك المنتجات الجاهزة.